الحمد لله ثم الحمد لله، وما توفيقي ولا اعتصامي إلا بالله، وما توكلي ولا اعتمادي إلا على الله. الحمد لله نحمده ونستعين به ونستهديه ونستغفره، ونبرأ من حولنا وقوتنا ونلتجئ إلى حول الله وقوته. من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إقرارا بربوبيته وإرغاما لمن جحد به وكفر. وأشهد أن سيدنا وأسعدنا وحبيبنا وقائدنا محمدًا عبده ورسوله، وصفيه من خلقه وخليله، خير نبي اجتباه، وهدى ورحمة للعالمين أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. إلهي من أولى بالزلل والتقصير مني، ومن أولى بالمغفرة والصفح منك عني، أطعتك بفضلك والمنة لك، وعصيتك بعلمك والحجة لك، فأرسل سحائب جودك علينا مدرارا. أما بعد، أهم ما أوصيكم به معشر المسلمين ونفسي الخاطئة المذنبة بتقوى الله عز وجل، وأنهى نفسي وأنهاكم عن معصيته، وأستفتح بالذي هو خير. يقول الله جل جلاله في كتابه العزيز: أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه، فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله، أولئك في ضلال مبين. اعلم أخي الكريم أن القلب موضع نظر الرب، وأن مدار التقوى على صلاح القلب. فقد قال صلى الله عليه وسلم فيما اتفق عليه الشيخان: إن في الجسد لمضغة إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله، ألا وهي القلب. فقلبك يا ابن آدم سبب صلاحك وسبب فسادك وسهل التقلب. فقد قال أبو موسى الأشعري رضي الله عنه كما في الحديث: إنما سمي القلب لتقلبه، ومثل القلب مثل ريشة
ألجأتها الريح إلى شجرة، فالريح تصفقها بطنا لظهر، أي إن الريح تقلبها بطنا لظهر، لذلك سمي القلب قلبا لتقلبه. لذا كان النبي عليه الصلاة والسلام شديد الاعتناء وكثير الحث على الاعتناء بالقلب، وكان أكثر دعاء المصطفى عليه الصلاة والسلام كما رواه الترمذي: يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. حبيب الحق وسيد الخلق كان يكثر من هذا الدعاء: يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. فتقول له أم سلمة: يا رسول الله، ما لأكثر دعائك يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك؟ إن أكثر الدعاء الذي تقوله هذا الدعاء. فقال لها النبي صلى الله عليه وسلم: يا أم سلمة، إنه ليس آدمي إلا وقلبه بين أصبعين من أصابع الله، أي بيد الله تبارك وتعالى، فمن شاء أقام ومن شاء أزار. فإذا شاء الله أن يثبت هذا القلب على الإيمان هداه إلى أعمال البر والخير والصلاح، وإذا شاء الله بعد مشيئة هذا العبد نفسه أزاغ قلبه وذهب هذا العبد يفعل المعاصي والآثام. قال الله تعالى: يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. لا تفيد يومئذ الأموال ولا العقارات ولا الأولاد ولا المناصب ولا كل هذه الدنيا، إنما الذي ينفع أن تأتي الله جل جلاله بقلب سليم خالص لله تبارك وتعالى. من ختم الله على قلبه وأزاغ قلبه صار عبدا لشهواته ونزواته، يسمع القرآن لكنه لا يتأثر. تقول لإنسان: هكذا قال الله، هكذا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. يختصم اثنان فتقول لهما: إن الله ورسوله قد حكما بكذا وكذا، لكن هذا القلب المغلق، هذا القلب الغافل عن الله تبارك وتعالى لا يهتم بهذا الكلام إطلاقا، لأنه قلب أغلق عن نفاذ نور الله إليه. وقد يأتي إنسان آخر بمجرد أن تقول له: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، تبدأ العيون تذرف الدموع. بمجرد أن يسمع كلام الله جل جلاله يرتجف هذا القلب خوفا من الله، ترتجف الجوارح خشية
ما أصاب الأمة اليوم من شرور وبلاء وما حل بها من كوارث إلا بسبب غفلة قلوب المسلمين. هذا القلب الغافل عن الله تبارك وتعالى، إلا بسبب أمراض القلوب نحضر خطب الجمعة، يحضر المسلمون خطب الجمعة، يكون في الخطبة يسمع كلام الله، يسمع أحاديث المصطفى عليه الصلاة والسلام، لكنه بمجرد أن غادر بيت الله نسي كل شيء. ما السبب أيها الكرام؟ السبب هو غفلة قلب هذا الإنسان عن الله تبارك وتعالى. قال أحد الصالحين: راحة الجسم بقلة الطعام، راحة الجسم بقلة الطعام، وراحة الروح بقلة الآثام، وراحة اللسان بقلة الكلام، والذنوب للقلب بمنزلة السموم، إن لم تهلكه أضعفت ولم يقدر على مقاومة الأمراض. قال طبيب القلوب عبد الله بن المبارك، وكان من التابعين ومن الزهاد في هذه الدنيا: رأيت الذنوب تميت القلوب، وقد يورث الذل إدمانها، وترك الذنوب حياة القلوب، وخير لنفسك عصيانها. إذا مدار حياة الإنسان على صلاح القلب. تعالوا بنا أيها الكرام جميعا لنعمل على إصلاح قلوبنا، لنداوي قلوبنا من صيدلية القرآن الكريم وسنة النبي عليه الصلاة والسلام. تعالوا بنا لنداوي قلوبنا من أمراضها. وما أكثر أمراض القلوب، إن القلوب قد عشعشت فيها الأمراض من الحقد والحسد والكبر والعجب والرياء وحب الدنيا وحب الظهور وحب المفاخرة وحب النساء وحب السيطرة وحب المناصب وغير ذلك. أيها السادة الكرام، إن دواء القلب من أمراضه هو بالإيمان بالله تبارك وتعالى وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقضاء والقدر خيره وشره. أن تعلم أن الفعال الحقيقي في هذا الكون هو الله. أن تعلم أنه ما من نسمة تتحرك إلا بأمر الله، وما من أمر نزل بك إلا بعلم الله، وما من مصيبة حلت بداره إلا بقدر من الله تبارك وتعالى. فلا تقلق طالما أن المقدر هو الله، ولا تجزع طالما أن الذي أحل بك هذا الأمر هو الله تبارك وتعالى. إذا الإيمان بالله، سلامة القلب بالإيمان بالله تبارك وتعالى. ما الذي يجعل الإنسان يسرق؟ ما الذي يجعل الإنسان يسرق وأن يمد يده للحرام؟ لأنه لا يمتلك الثقة بأن الله هو الرزاق، لأنه لا يؤمن الإيمان الحقيقي أن الله
هو الذي قدر عليه الفقر وعليه أن يقتنع بعيشته. قدر عليك فقرا لكنه أعطاك أمورا أخرى. ما الذي يجعل الإنسان يقتل أخاه؟ ما الذي يجعل الإنسان يرتكب جريمة؟ إن الذي جعل هذا المرء يرتكب جريمة بأخيه ما هي إلا جراء للحقد، حقد وحسد سيطر على قلبه. أيها السادة الكرام، لنداوي قلوبنا من أمراضها بحسن النية في كل أمر مطلوب. كل أمر قبل أن تفعل هذا الأمر أن تنوي النية الحسنة. عندما تريد أن تأتي إلى المسجد أخلص النية لله. عندما تريد أن تطعم فقيرا أخلص النية لله. عندما تريد أن تجبر خاطر إنسان أخلص النية لله، لأن مدار الأعمال على حسن النيات. وقد قال حبيبكم محمد صلوا عليه صلى الله عليه وسلم: إنما الأعمال بالنيات والنيات محلها القلب. إن الله لا ينظر إلى صوركم وأموالكم، لا ينظر الله إلى صورة الإنسان ولا إلى ماله، ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم، فإنها محط نظر الرب تبارك وتعالى. فقد كان عليه الصلاة والسلام في كثير من دعائه يقول: اللهم اجعل لي في قلبي نورا، اللهم اجعل لي في قلبي نورا. من جملة دعاء رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا نور هذا القلب بنور الإيمان يتصرف بحكمة، يضع الأمور في نصابها، لا يفعل إلا الفعل الصحيح. وقد قال عليه الصلاة والسلام: اللهم إني أعوذ بك من قلب لا يخشع، اللهم إني أعوذ بك من قلب لا يخشع. وقال عليه الصلاة والسلام: اللهم نق قلبي من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. القلب ملك والأعضاء جنوده، كما يأمر هذا الملك تنفذ الجنود. إذا كانت محبة الله تسيطر على القلب، تصرفات الإنسان كلها ستكون بما يرضي الله تبارك وتعالى. القلب، المحبة سيطرت على قلب الإنسان، هل سيتصرف الإنسان تصرفا يغضب الله؟ هل سيذهب الإنسان إلى مكان تتنزل فيه لعنات الله؟ لا والله، إن القلب الذي يمتلئ بمحبة الله فإن صاحبه سيتصرف تصرفات ترضي مولاه تبارك وتعالى. تراه في بيت الله، تراه ممن يتجولون في الليل على أبواب الفقراء، يطرق بابهم ويتصدق عليهم دون أن يعلموا من هو. تراه يتصدق عن روح أبيه وأمه وأمواته، تراه يتصرف فعل الخير، يجبر خاطر الناس. هذا الإنسان الذي امتلأت قلبه بمحبة الله تبارك وتعالى. أما الذي أغلق قلبه عن أنوار الله جل جلاله فإن كل حديثه غيبة ونميمة، وأن يقع في أعراض الناس، أن يتكلم في أعراض الناس
على النساء دون بينة. إذا كانت هنالك بينة لا تجوز أن تتكلم على أعراض الناس وأن تستر عليهم، فكيف بمن لا يملك البينة ويتكلم على أعراض الناس؟ والله الذي لا إله غيره سيأتي يوم ويتحدث الناس على أعراضك. والله الذي لا إله غيره سيأتي يوم ويتحدث الناس على بناتك وزوجتك وأخواتك كما تحدثت عن أعراض الناس. هذا القلب المغفل أيها السادة الكرام، إن في القلوب أمراضا كثيرة ويجب علينا أن نصلحها. إذا كان الإنسان مريضا يذهب إلى الطبيب المختص. وإذا كنا مرضى بأمراض القلوب تعالوا بنا لنتداوى في كتاب الله عند طبيب القلوب، عند رسول الله صلى الله عليه وسلم. نتداوى أيها الكرام بكتاب الله، نتداوى بكتاب الله بكثرة قراءة القرآن في بيتك. نور بيتك بقراءة القرآن. هنالك بيوت لا يقرأ فيها القرآن بتاتا نهائيا، لا يفتح المصحف في بيته أبدا. هذا البيت مرتع للشياطين، مرتع للشياطين وللخلافات بين أفراد هذه الأسرة. نور بيتك، نور قلبك، نور عقلك بقراءة كتاب الله تبارك وتعالى. قال الله جل جلاله: الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. هذه وصفة إلهية. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. اذكر اسم الله العظيم الأعظم في قلبك. نور قلبك بنور اسم الله الأعظم. اجعل قلبك ينبض باسم الله العظيم. نور هذا القلب، فإذا تنور هذا القلب تنور الجسد، وإذا تنور الجسد أطاع الله وفتح الله عليه ورضاه بما قسم له في هذه الحياة الدنيا. اذكر الله صباحا ومساء، اذكر الله في كل أحيانك، فإن ذكر الله دواء للقلوب الميتة، دواء للقلوب الغافلة. قال الله تبارك وتعالى: أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها. أقفلت هذه القلوب. الآن أيها السادة أناس في بيوتهم خطب الجمعة تقام، وأناس في بيوتهم وذكر الله في المساجد. ما الذي حمل هذا الإنسان على هذا الفعل؟ حب الدنيا، الانشغال بالعمل. العمل لن ينتهي، والدنيا ستتركها لأولادك، لورثتك، وربما يتقاتلون عليها من بعدك. وما أكثر ما تقاتل أولاد المرء على مال أبيهم بعد موته. جمعت هذا المال وعصيت الله تبارك وتعالى وغفلت عن ربك، وأولادك أخذوها بكل راحة وبدأوا يتقاتلون
عليها من بعدك. أيها الإخوة الكرام، رزقك مقسوم، رزقك مضمون. مهما فعلت فإن رزقك مقسوم ومضمون، فلا تقلق. ما خلقت إلا للعبادة، ولكن الذي يصرف الإنسان عن عبادة الله وغفلة القلب. ممن يداوي من الأمور التي تداوي غفلة القلب شهود الجنائز، اتباع الجنائز، زيارة القبور. عندما يموت إنسانا ونذهب للصلاة عليه ولاتباع جنازته ونحضر دفنه، الإنسان عندما يرى أن مصيره إلى التراب، إن مصيره إلى التراب، ستموت يوما من الأيام، سيكون مرتعك ومسكنك التراب، سيأكل جسدك الدود. يا ابن آدم اعمل لأيام ربما تكون نحسات، اعمل لساعات، اعمل لرد الجواب بين يدي الملائكة وهي تسألك: أين ضيعت صلاة الفجر؟ أين ضيعت الصلوات؟ لما لم تنفق من أموالك؟ لما لم تتكلم كلام الحق؟ لما اغتبت إنسانا؟ لما رميت الفتنة بين الناس؟ لماذا رميت أعراض الناس بالباطل؟ فماذا سيكون الجواب؟ ماذا سيكون الجواب؟ كنت مشغولا بالعمل، كنت مشغولا بتربية الأولاد. الجواب: كنت أسهر طول الليل على لعب الورق وعلى القيل والقال وعلى مخالفة الله تبارك وتعالى. عندها يندم الإنسان ولكن لا يفيد الندم. يندم ولكن لا يفيد الندم. رب ارجعوني لعلي أعمل صالحا. رب ارجعوني، بس أركع ركعتين بين يدي الله. لكن قضي الأمر وانتهت هذه الحياة. يا أمة النبي صلى الله عليه وسلم، لنعالج قلوبنا من أمراضها. كفانا بعدا عن الله، كفانا بعدا عن بيوت الله، كفانا بعدا عن ذكر الله تبارك وتعالى. بيوتنا مركز للغيبة والنميمة والفتن. كفانا أيها السادة الكرام. علموا أولادكم كتاب الله وأن يأتوا إلى بيت الله تبارك وتعالى. قوموا بالإصلاح بين عباد الله تبارك وتعالى. كن كالغيث أينما حل نفع. كن صاحب خير. إذا رآك الناس ذكروا الله الواحد الديان. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، فيا فوز وسعادة المستغفرين.